السلام عليكم. دونك اليوم غادي نديرو تي بي ديال سامبا افيك اوثنتيفيكاسيون. سافو دير ما يدخلش شي واحد البارطاج اللي كاين في السيرفر سامبا الا من بعد ما يعطيني لوغين او مود باس. دونك على بركه الله. دونك اول حاجه كونفيغوري لي زادريس اي بي سور توت لي ماشين اون تيليزون لو فيشي. دونك هاد الكاستيون ديجا كنديروه بليزيور فوا. دونك هذا ديجا درتو انا. دونك هنا الا جينا للسيرفر لا ماشين سيرفر، دونك عندها لادريس اي بي اللي مطلوب في لا ماكيت. الكليون 1 عنده لادريس اي بي اي كليون 2 عنده حتى هو لادريس اي بي. دونك il reste à tester la connectivité. donc ping 172 16 0 2. دونك لو ريزو قالك نيت با ديسپونيبل، يعني وقعت شي مشكل في الكارت ريزو. دونك سيرفيس نيتورك ماناجر ريستارت تيستي البينغ. دونك البينغ كيدوز دابا مزيان. تيستي دوزيام ماشين كليونت دونك كيدوز البينغ مزيان سي. دونك ندوزو دوزيام كيستيون. دونك خيي لوتيليزاتور سيستيم. دونك نفرقوا بين utilisateur système و utilisateur simple. دونك l'utilisateur système هو اللي عنده الحق يفتح اون سيسيون في السيستيم، بحال هنا هاد l'utilisateur روت او l'utilisateur اللي كان في البداية قبل حسن. دونك هذا كيفتح السيسيون في السيستيم. حنا بغينا نكريو utilisateur في السيستيم ومن بعد نحولوه utilisateur سامبا. دونك باش نكريو utilisateur في السيستيم دونك user add esg. دونك ديجا كان عندي مكري ولكن راه تكريه دابا. دونك ممكن نبدلو المود باس ولا نعطي مود باس. دونك باس دبليو في تي esg اي ونعطيه مود باس. دونك هنا اون فوا كيقول لي ميزاجور ريوسي دونك المود باس قبلها واخا راه لي سامبل. من بعد كنحول هذاك لوتيليزاتور يكون اوتيليزاتور سامبا. دونك لا خص يكون بعد مانستالي عندي السامبا. دونك ديجا انا مانستالي السامبا، عاد ممكن نستعمل هاد لا كوموند. دونك اس ام بي باس دبليو في دي اس جي. ولكن قبل خصني نزيد لوبسيون ا باش يدير له باش ياجوتيه كوم اوتيليزاتور سامبا. دونك المود باس غنعطيه مثلا ازيرتي نعاودها. ودونك هنا قال لي رو تايب نيو باسورد، ربما المود باس ماشي بحال. دونك نعاود لا كوموند نطخي اولا ربما ديجا كان قبل ماشي مشكل. دونك نورمالمون خص يكتب لك هنا اديد. Donc, troisième question, créer le répertoire slash mon partage 3. Donc, c'est la première partie de la question. Donc, mk dir slash mon partage 3. وغادي نعطي tous les droits système باش نجيري les droits من بعد بالسامبا mon partage 3. Deuxième partie de la question, partager Samba en lui donnant le droit de modification. Donc, on va dire partage avec authentification. Donc, il suffit de nous les 4 ou les 3 étapes de la configuration de Samba. La première étape est de vérifier que le package est installé. Donc, il est installé. من بعد نموديفي الفيشي دو كونفيغوراسيون ديال سامبا اللي هو tc سلاش سامبا سلاش smb.conf. دونك نمشي لا سيكسيون جلوبال بار ديفو ولا باش الا بغيت ندير البارطاج افيك اوثنتيفيكاسيون غادي نحيد شير. هو بار ديفو غتلقاو اصلا هاد يوزر
دونك غير التي بي الفايت كنخدم سون اوثنتيفيكاسيون، ومن بعد تهبط لتحت في لافان ودير البارطاج ديالك. دونك اونتر كروشي كنديرو لو نون دو بارطاج، ما عطاوناش هنايا لو نون اللي غادي نستعملو، دونك غادي نديرو شي نون من عندنا. دونك نسموه مثلا بارطاج 3 مثلا، ونديرو لو شومان ديالو. دونك سميتو مون بارطاج 3. دونك هذا لو نون ديال البارطاج اللي غادي يستعملو الكليون باش يدخلو للبارطاج، وهذا لو دوسي اللي غادي نبارطاجي حاليا. دونك قالك عطيلو دروا دو موديفيكاسيون. دونك بار ديفو كيكون او ليكتور سول، باش نرجعو افيك اكريتور كندير ريد اونلي. بار ديفو كتكون يس، انا كندير لها نو باش يولي افيك موديفيكاسيون ايشاب دو بوين دبل فيكي وروديماري سيرفيس اس ام تي روستارت. صافي. دونك ديما كنتاكد انه ما كاين حتى شي بارفو كيمنع البارطاج سامبا. دونك نديزاكتيفي البارفو سي لينكس، دونك سي اون فورس 0، ونديزاكتيفي البارفو اي بي تي. دونك ديجا انا نديزاكتيفيهم غير باش تعقلوا عليهم مزيان. صافي. ندوزو للكيستيون سويفون. دونك قالك حاول تاكسيدي اون اوتيليزون الماشين كليون سامبا واحد اللي هو الويندوز بور اكسيدي او دوسي بارطاجي وتيستي واش ممكن دير ليكريتور. دونك سي سامبل. دونك غادي نمشي للكليون، ديماري، اكزيكوتي، غادي ندير اونتي سلاش لادريس اي بي ديجا معطيه لي هنايا بروبوزي. دونك لادريس اي بي ديال السيرفر سامبا اونتي سلاش السميه ديال البارطاج، دونك سميتو بارطاج 3. اوكي. غيطلب مني اللوغين، دونك غندير اس جي اي ونعطيه مود باس سامبا، ماشي مود باس ديال السيستيم، مود باس ديال سامبا اللي قلنا درنا هي ازرت. دونك كان شي مشكل ديجا، كان شي بارطاج قديم، دونك غادي روديماري ندير فيرمي لا سيسيون نعاود نفتحها مره اخرى. دونك اس جي اي، دونك خلاني ندخل. دونك نحاول نكري دوسي مثلا. دونك دوسي نكري مثلا هنا ندير ويندوز، زعما راه دخلت من ويندوز باغ اكزومبل، ونكري اي فيشي بغيت. ممكن نكري فيشي ويندوز بوان تي اكس تي. صافي. دونك لاكسي الي اون اكريتور. نفس الشيء غادي نديروه في لينكس. دونك لينكس عندي 3 ميثود غادي نديرهم لي 3 دابا غابيدمون. دونك لا بروميير ميثود هي لا كوموند اس ام بي كليون سلاش لادريس اي بي ديال لو سيرفور سلاش لو نون دو بارطاج هو بارطاج 3. ولكن هنا ما غاديش ناكسيدي دون مانيير نو اوثنتيفي، دونك غادي نوثنتيفي. دونك كندير لوبسيون موان اي ماجيسكول وكندير السميه ديال لوتيليزاتور سامبا. دونك اس جي بخي غيطلب مني المود باس ديالو سامبا. دونك وخلاني ندخل. دونك الا درت ls غادي يبانوا لي الدوسي ويندوز والفيشي ويندوز اللي يلا كرييت. حتى انا ممكن نكري هنا مثلا دوسي مكادير نسميه لينكس 1. دونك ها هو تكريا. الا درت ls غادي يبان لي لينكس 1 تكريا، وإلا مشيت حتى ليكسبير غادي يبان لي. الا درت صافي. دونك هذه الميثود الاولى اكزيت. نمشي نشوفوا الميثود الثانيه. الميثود الثانيه خصني نكري دوسي اللي غادي نمونطي عليه البارطاج. دونك مكادير نسميه مثلا ميثود 3 ولا 2
ونمونطي عليه البارطاج. دونك ماونت لوبسيون موان سي اي اف اس باش نقول انه سي ان بارطاج سامبا، ولكن موان تي، وندير له شومة. دونك سلاش 72 16 0 1، والسمية ديال البارطاج بارطاج 3، وغادي نمونطي على ميثود 2. صافي. وقلنا كما قلنا هذا ماشي مهم، دونك غادي نمسحو باش تاكدوا انه ماشي مهم. ولكن قبل ما يمكنش نمونطي لانه هذا خصو لوغين او مودو باس. دونك ممكن نزيد اوبسيون موا او، وممكن نزيد يوزر. دونك اما نكتب يوزر اما يوزر نيم، بجوج مقبولين. ايكال نكتب سميت لوتيليزاتور اللي بغى يدخل البارطاج، فيرغول نكتب باس اولا باسورد، بجوج صحاح. ايكال ونعطي المودو باس ديالو. الا ممكن ما نديرهاش، دونك هاد لابارتي ما نديرهاش وندير اونطري، غادي يطلب مني المودو باس ديال اس جي ونكتبها. دونك اللي احسن هو اني ما نديرهاش، ولكن حنا غنديروها بوغ لي زيكزيجونس دو ديمو. دونك هو دخل سان بروبليم. دونك الا درنا ls على سلاش ميثود 2 غادي يبان لي داكشي اللي كرييت بريسيدون. دونك ويندوز كرييتهم في الويندوز، وهذا كرييتو باغ لا بروميير ميثود اللي هي اس ام بي كليون. ندوز للتروازيام ميثود. دونك اول حاجه نكري دوسي اللي غادي نونطي عليه. دونك امكادير سلاش، دونك نسميها ميثود 3، وغادي ندخل فيشي سلاش etc سلاش fs tab، وفي الاخير هنايا ندير سميت البارطاج. دونك سلاش لادريس بي ديال لو سيرفور سامبا سلاش لو نون دو بارطاج طابيلاسيون. غادي نمونطي على لو دوسيي سلاش ميثود 3 طابيلاسيون CIFS لو سيستيم دو فيشي. هنا ما غاديش نخليها بار ديفو، دونك هنا غادي نزيد لي زوبسيون ديالي. دونك كما قلنا يوزر اولا يوزر نيم بجوج صحاح. دونك مثلا هنا ندير يوزر نيم ايكال ESGE فيرغول باسورد اولا باس ازرتي. دونك ندير طابيلاسيون ولا اسباس 0 اسباس 0 ونسجل كشاط دو بوان دبليو بي. وهنا ضروري ندير لا كوموند ماونت موا ا بور لا بريز اون كونسيديراسيون ديال هذيك لي موديفيكاسيون اللي درت في الفيشي سلاش او تي سي سلاش اف ستار. دونك نفس الشيء الا درت ls على سلاش ميثود 3 هاد المره غادي نلقى نفس الشيء. دونك بوغ لو تيست ديال الكرياسيون ممكن ندير هنايا توش مثلا كري فيشي فيد سلاش ميثود 2 اللي درنا قبل ونسميها لينكس 2.txt فيشي نسميه. وممكن نكريه اون اوتيليزون لوطر دوسي مونطي اللي هو ميثود 3 ونسميه مثلا لينكس 3.txt. وإلا درت ls بيان سور على سواء ميثود 2 او لا ميثود 3 غادي يبان لي البارطاج. بيان سور الا رجعت حتى ليكس بي غادي نلقى نفس الشيء، واذا رجعت للسيرفر اللي فيه البارطاج نفس الشيء. مي السيرفر اللي فيه البارطاج غادي ناكسيدي لو دوسي اللي بارطاج اللي هو مون بارطاج 3. دونك نفس الشيء. صافي. دونك سي لا dernière question. Merci.